مشاهدين قناة الساحل المحترمة، شكرا على هذه الاستضافة. معكم الضيف محمد مورد أحمد دو في برنامج في سكون الليل. حقيقة العلاقة بين الليل والشعر هي علاقة طويلة وشعرية وشاعرية في نفس الوقت. فخير ما نفتتح به هو قصيدة من المديح النبوي: زلفى لرؤياك هذا الليل أحشده، فقرأ علينا الهدى كي ينجلي غده. زلفى لرؤياك هذا الليل أحشده، فقرأ علينا الهدى كي ينجلي غده. ورتل الفجر إذ تحدوك خاشعة من سدرتي صواميع تهجده. وضأت حرفي على نهر ابتهالهما، وقمت من شطحات الكشف أسرده. كالنخل يممت جرحي للسماء، فلا أرى هناك سوى الهادي يضمده. وفي المحاريب صلى ثم طاف معي، يطوي المعارج في رؤيا تهدهده. أحيو الليالي ستخضل القصيدة في دمي، وتخضر أرواح تمجده. فيا بلال أقم للخافقين على قلبي صلاة، فإن القلب مسجده. وإذ تلى النور قرآنا لعتمتنا، أيقظت شعري وكان الليل يوصده. لله هذا الصدى كيف استوى وطنا للنبع، مذ رشه فينا محمده. لله هذا الصدى كيف استوى وطنا للنبع، مذ رشه فينا محمده. فمنه تنبجس الأسرار معجزة، ومنه يقتبس الرائي تورده. يا ليلة القدر هل لي أن أرى بدمي حرفا أناجيه، أو حرفا أخلده. ففيك جبريل أملى الهدي، أنزله على الرسول فأضحى الله يرشده. وأبدأ هذه الجلسة بقصيدة لشاعر العرب الكبير أبا الطيب المتنبي، ولقد أجاد حين قال: أرق على أرق ومثلي يأرق، وجوى يزيد وعبرة تترقرق. جهد الصبابة أن تكون كما أرى، عين مسهدة وقلب يخفق. ما لاح برق أو ترنم طائر إلا انثنيت، ولي فؤاد شيق. جربت من نار الهوى ما تنطفي به نار الغضا، وتكل عما تحرق. وعذلت أهل العشق حتى ذقته، فعجبت كيف يموت من لا يعشق. وعذرتهم وعرفت ذنبي أنني عيرتهم، فلقيت فيه ما لقوا. أبن أبينا نحن أهل منازل، أبدا غراب البين فيها ينعق. نبكي على الدنيا وما من معشر جمعتهم الدنيا، فلم يتفرقوا. أين الأكاسرة الجبابرة الأولى، كنزوا الكنوز فما بقينا ولا بقوا. من كل من ضاق الفضاء بجيشه، حتى ذوى فحواه لحد ضيق. خرس إذا نودوا كأن لم يعلموا، أن الكلام لهم حلال مطلق. فالموت آت والنفوس نفائس، والمستفز بما لديه الأحمق. والمرء يأمل والحياة شهية، والشيب أوقر والشبيبة أنزق. ولقد بكيت على الشباب ولمتي، مسودة ولماء وجهي رونق. حذرا عليه قبل يوم فراقه، حتى لكدت بماء جفني أشرق. أما بنو أوس بن معن بن الرضا، فأعز من تحدى إليه الأينق. كبرت حول ديارهم لما بدت منها الشموس، وليس فيها المشرق. كبرت حول ديارهم لما بدت منها الشموس، وليس فيها المشرق. وعذرت وعجبت من أرض سحاب أكفهم، من فوقها وصخورها لا تورق. وتفوح من طيب الثناء روائح، لهم بكل مكانة تستنشق. مسكية النفحات إلا أنها وحشية، بسواهم لا تعبق. أمريد مثل محمد في عصرنا، لا تبلنا بطلاب ما لا يلحق. لم يخلق الرحمن مثل محمد أحدا، وقولي أنه لا يخلق. يا ذا الذي يهب الجزيل وعنده، أني عليه بأخذه أتصدق. أمطر علي سحاب جودك ذرة، وانظر إلي برحمتك لا أغرق. كذب ابن فاعلة يقول بجهله، مات الكرام وأنت حي ترزق. وأيضا من ما
مما يوحي إلى الشعر هذا سكون الليل الذي هو عنوان هذا البرنامج. سأقرأ نصا عن هذا الموضوع: ارتعاش القوافي عتمة الليل وارتعاش القوافي أشبع خافقي من الأطياف لك روحي أكلما أيقظونا أشبعونا من صرخة الأرياف وحدك الآن تحملين شراعي بعدما أعيا الموقع الجغرافي في مدن الشعر تستعيد مداها بدمي مذ كنت المحب الخرافي جدل التائهين يرتد حولي وسؤال الصادين كان انجرافي في مدى الصحو أحرقوا من ثيابي دربهم واستلقوا على الأكتاف حملوني عبء اشتعال اليتامى ليت نفسي متى سيحن انكسافي أنا ظل لا أستقيل لوحدي وسحاب يخطو إلى الإتلاف أسكن النار مثل ريش تماها وأناخ الشتاء به في الفيافي بين فصل الحياة والموت أغفو بين مليوني طائر هتافي وكأي الصقور لي ذكريات صغتها من تزاحم الأهداف فمتى أسلك الرؤى أرتمي من وجعي بين الطرف والأطراف. وأقرأ لكم نصا كان قد فاز في مسابقة رئيس الجمهورية في مدائن التراث ولاتة 2023. النص بعنوان كأني لها مهر. مشى وقوافي الشعر تعدو به ضبحا كأن خطاه الآن موغرة صبحا مكبا على باب الحكايا لعل في تعاويذها نصا يقاسمه الجرحى فهل كان إلا بالقصيدة ينتشي وهل كنت إلا بالخطى أهرق السفحة وإذ يتعاطى الرمل كأس رحيلنا دهاقا مع أن تجتاحنا اللغة الفصحى نميدك غصن الوارفات حنينهم إذا جاش في رمضائنا الغيث أو سحا نعتق كأس المنهكين حكاية ترتل خفق الشعر في دمنا طفحا ونشرب من شنقيطة همس نخيلها هديلا لئلا يستفيق دم الجرحى فنحن السكارى بالرمال من انتشوا على الوجع الحسي حتى استووا لفحا لنا وتر الراعي قصيدة ظامئ فتلك التي أملت وهذا الذي أوحى لنا ذكريات العشب ذاكرة الندى ولي هذيان الغيث في أضلع البطحة ومن وطن بين الجبال رأيتها تشيدنا مأوى وترفعنا صرحا إلى قمم التاريخ حيث قبابها تفتح للأضواء نافذة فسحة كأني لها مهر يحمحمه السرى إذا دان من دار ويهذي إن استوحى فيا حضنها الأسماء يممني الهوى إلى حيث خيل الروح كابدت المنحى وحيث ولات الآن وجهة من شكت عصافيره للشمس وافتقد النفحة وحيث أذان النخل مزمار قارئ تهجد حتى أيقظ الشيح والطلحة تراتيله تسقي قوافل هاجس مواويله تمسي المحيط كما أضحى لعل مع البكاء يبكي منازلا وعهدا من الأسحار يختزل النصحى فيا لضفاف الشعر تخبو به على ذراكي ليطفو فوق شطآنها سبحا على الحجر المنسي تتلو نقوشه وصاياك سفرا لا يذوب ولا يمحى. وأذكر أن هذا النص فاز في مسابقة الوزارة التي نظمتها وزارة الثقافة والشباب والرياضة والعلاقات مع البرلمان بالتعاون مع اتحاد الأدباء والكتاب الموريتانيين. الحقيقة أيضا سكون الليل لا زال موضوعا شاعريا مليئا بالشعر لذا نعود إلى الموضوع ذاته. خفقة في سفر المهب أنا من أنا إلا كمن سيبوح وجع القصيدة أنني المجروح أنا من أنا لولا الخيالات التي سفكت ولولا النفس لولا الروح أمشي على وجع القصيدة شاعرا أنخابه ذاك الدم المسفوح خبأت في كنف المعاني فاحتسى من قارها الأوجاع وهي قروح ماذا أرتل والحياة كأحرفي أتراي سوف أنوح حين تنوح لم يبق للإصباح غير مناجل تغدو على جدف المساء وتروح ناجيت غصن الأمس أين حياتنا كيف ننمو والنمو نزوح مد الشراع إلى الشراع جناحه فتعانق والمنتهى
التلويح يا أيها الخفاق نبض كماله في كل سابحة به تصريح أطلقته بسرى الغواية للتي عن حضنها قد فرقتك الريح هذه حقولك أصبحت خشبية فكأنما مادت عليها يوح أيوب كنا صاحبين على اللظى بحلي فليس لسرنا تكشيح موسى وإبراهيم كانا خلتي في النار في التابوت ما التلفيح والموج يبكي الموج يا قلقا به أنفاسي الولها تصيح تصيح يا قلقا به أنفاسي الولها تصيح تصيح يا نوح خذني في السفينة عابرا يا نوح خذني في السفينة عابرا لم يدري أين مسيره يا نوح يخطو به ظل تلاشى في المدى أسراره الأوهام والتجريح أنا من أنا لولا الخيالات التي سفكت ولولا النفس لولا الروح أنا من أنا لولا لولا اهتزاز سفينة ولها بها النغم الشجي فصيح أرنو إلى أفق فأغرق دونه والمفردات قميصها التبريح حلمي على كتف الحروف معلق خلفي فهل سيدوح حيث تدوح عيناك يا صبحين قد سكنا على روح كسفر في المهب تسيح قد كانت رتقا لمن سلك الرؤى وأنا بحد المقلتين ذبيح وطني دم يا منتهى وجعي أما للذكريات الخافقات ضريح سنظل مقهى العابرين إذا انتشوا وتظل قهوتنا لمن سيبوح سأقرأ لكم نصا مختلفا من الشعر الحر أو ما يسمى بشعر التفعيل ونحن نعرف أن نعرف على أن الشعر الحر جاء ثورة على ما يسمى بقصيدة الشعر العمودي من ناحية تعلمها هي فقط كما يصفونها بأنها شكلية جوفاء وسنقرأ لكم قصيدة من شعر التفعيل بعنوان حداء لقافلتي اليأس أحاول ألا أذوب أحاول ألا أذوب فيخذلني الليل أو ربما المفردات تشع لمن غرقوا أحاول ألا أذوب فينكسر النبض بين شفاه الحجارة ثلجا توطن في النار أو شهقة تتبخر من شمعتي حين أمتد في كهف أخيلتي للغروب تدنجن فينا الحروب صباحا مساء مساء صباحا فنسبح في الغيب ثم متى سنعود هناك نصلي معا ركعتي حيرة فوق سجادة الشك ثم نحاول لو نستطيع الهروب الهروب أفي الكهف أنا رتقنا بخيط التلاشي وأنا كما الريح نعزف تلك الورود لنرقص رغم احتراق خطانا بأغصان ذاكرة هزها الصمت فساقطت وجعا في صحار تضج جراحاتها بالندوب أحاول ألا أذوب فيخذل الليل أو ربما المفردات تشع لمن غرقوا في القصيدة ذات شرود طوى وجهة الوقت في دمنا يوم ضاقت بنا الأرض والذكريات تردد إيقاعها الخشبي كرمل تكدس طول الغياب وعمق الحضور أحذر ديلول من حكمتي ثم أحدو لقافلة اليأس حين تؤوب أكان الحداء ولو مرة كان الحداء ولو مرة في جواري يرنح أشرعة من دخان تجوب ارتجاف فؤاد متى كان يقوى على الصمت حين من الدهر بل كيف كان يمر وكنت أذوب أحاول ألا أذوب أحاول ألا أذوب فيخذل الليل أو ربما المفردات تشع لمن غرقوا في القصيدة ذات شرود طوى وجهة الوقت في دمنا يوم ضاقت بنا الأرض والذكريات تردد إيقاعها الخشبي كرمل تكدس طول الغياب وعمق الحضور أحذر ديلول من حكمتي ثم أحدو لقافلة اليأس حين تؤوب أكان الحداء ولو مرة في جواري يرنح أشرعة من دخان تجوب ارتجاف فؤاد متى كان يقوى على الصمت حين من الدهر
بل كيف كان يمر وكنت أذوب أحاول أن فأذوب أحاول أن فأذوب. ضفة الحلم من زرقة في المدى أجتازني صورا ليعبر الليل من بوابة الشعراء ملوحا للكتابات التي انبجست في منتهى ضفة الحلم الذي خطرا مسافرا بين أوراق الهوى شغفا تنساب في خطى النهر الذي انهمرا ماذا بها الأرض تهذي من توجسنا ألا ترى أن ليلي أسكر الوترا وإذ أسير بلا ضوء يؤججني في شمعة الوقت لا ثلجا ولا حجرا كل المسافات توحي للقصيد مدا وكل طير يراني في الهوى سفرا أم تشظي مرايا الروح أسئلة يرتادها من دم الصادين من فجرا أهفو وبوصلة الأحلام تتركني في كل واجهة أستنزف الفكرة يا ثورة الحرف هل لي أن أرى بدمي معنى يلوح للأسرار ذات سرى أنا كما الأفق مكتظ بهاجسه يقدني الموج في صمت المسا كدرا أنا كما الأفق مكتظ بهاجسه يقدني الموج في صمت المسا كدرا أراقب الكون في رمضاء لهفته يهشه الغيث وردا في الرؤى انتثرا إني لأسرح عن شباك أخيلتي في شرفة الغيب لولا أنني سأرى قلبا كآخر تابوت يسافر في شواطئ الحب لا سمعا ولا بصرا مكبلا بصهيل الموج مذ همست في دفتر الشوق روح تمعن النظرا خذها إليك رسول الله عليه الصلاة والسلام خذها إليك رسول الله أشرعة يهزها الموج في قاع الهوى قدرا أطت عليها تباريح الحروف ندا فساقط الحس من تفاحها شجرا هنا أقام شريد المفردات لها عواصما فوق شلال الهدى وقرى ما للمقيمين في منفى خرائطها مروا بها يسألون النهر كيف جرى في عمق طين شفيف البوح تمشقه مناقر التيه في صحرائنا صررا من نحن حتى نريق النور من دمنا للتائهين هنا أو نرصد المطر من نحن لولا رسول الحب أخصفة ضاعت بسدرتها تستلطف الخورا حتى أتيت لهذا الكون فانعتقت بكشفك الأرض وحيا صوف النظرا يا مرفأ الكشف هب للأرض عطر دم إنا عطر دم يمحو صدى النار إنا نرتمي شررا فالحاملون شهاب الرجس قد رحلوا فخذ لنا منك فيك الشمس والقمر وامسح ضباب التجلي عل أمتنا تعيد للمجد والتاريخ من كسرا وارسم على ورق الأحشاء سفر هدى يهدي الوجود عناقا مؤرقا ذمرا محمد يا صدى يرتد في أفقي يا صدى يرتد في أفقي نبعا من العفو يتلو كنهه سورا ناجيتك الآن أنخذ أمة تعبت في نومها المحض في اللاوعي لا تكرى ما أنبل الروح إذ تجتاح أودية من الشعور تلاشت في الهوى عذرا فليت أني حلم كلما شرقت به الكنايات فجرا حج واعتمرا فليت أني حلم كلما شرقت به الكنايات فجرا حج واعتمرا. وسأقرأ نصا آخر ومن المعروف عند الموريتانيين أيام العيد أنهم يحبون مكان ما يسمونه محليا بالطبل وكنت في موقف معين وكتبت عن ذلك الموقف في مناسبة عيد الفطر وطبعا الشور هو شور معروف محليا شور عيدي غالي عيدي غالي كتبت ضاق شعرا وحسبه أن يضيق بالرؤى حتى يستشف الرحيق بين نجمين شاردين برؤياي انبرى مهر يستفز الطريق حين خط بالحافر الكواكب حتى صير الليل للنهار رفيقا حين أوحى وجه الجميلات أنخذ من خمار الشنقيطيات الشروقا مرك العاديات بالشعر ليلا حين يندين بالصهيل العروقا
اللواتي عتقن صمت القوافي بالتهادي حتى نذرن الشهيقة هجنك الطبل في يديك عبات لم يزدهن اللحن إلا فسوقا إذ يداعبن بالمساويك فجرا كانغماسات العيد في الموسيقى حرك الليل جبة الخيلاء وأعار حرك الليل جبة الخيلاء وأعار الأصيل ثوب الرقيقة صفق الموج فالمواويل نزف وعلى خمر الشور كنت الغريقة دوحت بالملاحف الشمس غصنا كاد من برد العطر أن يستفيق قلنا إنا لن نترك الريف يحيا ففريقا قتلنا ثم فريقا. وسأقرأ لكم نصا في الختام، وخير ما يختتم به هو نص مديحي في مدح المصطفى عليه الصلاة والسلام. سجدة في منتهى الصحو، أمن سجدة في منتهى الصحو أصعد إذ النور في كنه الرؤى يتمدد كأني بساتين يصوفها الضياء حنانا لتحيا من جديد وتولد. أراقب جند الحب يعرج في السماء ولي حجر دون السماء يتهجد وللروح في منتهى الإخبات أشرعة صارت خيالا كما يسري البراق ويشرد أمضي وثوب الجائعين يقدني ومن لي سوى الهادي إذا التبس الغد له تنتهي الأشواق تبدأ رحلة سفينتها تحبو علي فتسجد. ألست غريق الحب يا سفن الرؤى لست غريق الحب يا سفن الرؤى وحيدا أراني في الهوى أتفرد ولي أحرف شاخت على شفتي لظا كساجعة من شهقتي تتنهد بها اهتز جذع القلب من ظمأ الهوى وفتش عن أشهى المعاني التجدد إذ الوجع الرملي ينفذ جرحها فتنزاح عن وحي المجاز فتصمد. أيجرحنا الإحساس دون خطيئة ويخنقنا من حيث لا تشعر اليد وكالقدس حلمي أن تشيخ طفولتي على الماء أو يمتد باسمك مورد فهبني تعاويذا تضمد أمتي لئلا تريق الأرض ما كان يوقد. ولين نختم طلعة لصديقي سيدي محمد شاعر الثائر يقول فيها في المديح النبي صلى الله عليه وسلم وصفك فوق المعنى وفوق الشعر لغنى يا دحداح المزنة يا مساح الدمعة يا سهداي اللسنة يا صياب الرفعة يا خيار القال هنا يا خيار القال أرعى يا نفاس المحنة يا زواز الخلعة يا معنى يا مبنى وخيرت المجتمعة مدحك من الأرض يمسه الأرض برفعة ويطلع ويمسه للسماوات السبعة. وفي النهاية شكرا لكل المقيمين على برنامج في سكون الليل ولقناة الساحل المحترمة وإلى أن نلتقي وإياكم.